أربع إشارات تؤكد لك أن الشخص ذاب فيك عشقا. واحد، يخبرك كل شيء عن حياته. بفطرتنا نحن البشر إذا حبينا شخص بنصير بنحس لا إراديا إنه نحن جعبان نخبره كل شيء عن حياتنا، كل تفاصيلنا اليومية. فإذا لقيت شخص عم بيخبرك كل شيء بحياته بصير من صغيرة للكبيرة، معناتها هذا الشخص حبك بطريقة مو طبيعية. اثنين، يهتم بتفاصيلك بشدة. عندما يصبح يهتم لأدق التفاصيل اللي عم تعملها بيومك ويسألك عن أصغر الأشياء ويحفظها ويتذكرها، فمعناتها هذا الشخص بيعشقك. ثلاثة، يتأثر بمزاجك. بتلاقيه إذا زعلت زعل، وإذا انتزع مرائك انتزع مرائه، لأنه هو عم بيحاول دائما يجعلك أولويته وشايفك قد الدنيا. فوقت يشوفك مبسوط وفرحان فهو لا إراديا بينبسط وبيفرح، وقت تبتسم بيبتسم. وصلنا رقم 4، لغة المحاكاة أو المرآة. بتلاقيه عم بقلد حركاتك وأفعالك وكلماتك، وبتلاقيه عم بيحفظ الشغلات اللي أنت بتعملها، طريقة لبسك، ترتيبك، أناقتك، كله عم بقلده. حتى الألوان اللي أنت بتحبها بصير هو عم بيميل إلها بدون ما ينتبه.